صغيرة كحبة الحمص، سريعة كالصوت، قاتلة فتاكة. إنها الرصاصة. في عالم القتل كل شيء مباح، أدوات كثيرة تتنوع في أساليبها وخطورتها، والهدف هو نزع الدماء بلا رحمة. رصاصة القتل نقدمها لكم لشرح كيف تقتل الإنسان. ربما لا يعلم الكثير منا مدى تأثير طلقات الرصاص على جسد الإنسان. كيف تقتل تلك الرصاصة هذا الجسد؟ الحقيقة أنه عندما تخترق الرصاصة جسمك، فإن هذا الجسد يمتص قدرا كبيرا من زخم حركتها. فعلى سبيل المثال، تنطلق رصاصات 9 ملم المستخدمة من طرف رجال الشرطة بسرعة 350 مترا في الثانية، وعند وصولها الهدف المقصود تقوم بالارتطام بالجسم، ويقوم الجسم بامتصاصها، محدثة بذلك كما هائلا من التخريب تعاود الارتداد على نفسها، ويسبب هذا الارتجاف بدوره ضررا كبيرا للأعضاء والأنسجة، على الرغم من غياب التماس المباشر بينها وبين الرصاصة. كيف تموت بسبب رصاصة؟ فقدان الدم يحتل المرتبة الأولى بمسببات الموت، فإذا أصابت الرصاصة الشريان العضدي في ذراعك أو ربما الشريان تحت الترقوة، فذلك سيتسبب بنزيف هائل، فالعضلات بطبيعتها تمتلك بعض آليات الدفاع لإيقاف النزيف. ولكن هذا وحده لا يكفي في حال اختراق الرصاصة أحشائك، خاصة عند قطعها للأوردة والشرايين مباشرة بدون تنبيه العضلات للخطر المحدق. هل تؤلم الرصاصة؟ يتصور الكثيرون أن الرصاصة تؤلم كثيرا. في الوهلة الأولى يبدو ذلك منطقيا، خاصة مع الخوف الكبير الذي نشعر به عندما نسمع صوت إطلاق نار. ولكن ذكرت عدة قصص لأناس تعرضوا لعيار ناري وماتوا متأثرين بإصابتهم بعد أن رووا قصتهم، مثل الأمريكية ديبورا كوتون عندما كانت تصور تقريرا عن عيد الأم، حيث أصيبت برصاصة طائشة. وقالت الفتاة عندما كانت تخضع للعلاج أنها لم تشعر أبدا بالرصاصة، بل وصفتها وكأنها حصى صغيرة أصابتها لتقع فجأة على الأرض. وتوفيت الفتاة فيما بعد متأثرة بإصابتها. الرصاصة المميتة. هناك أماكن معينة في الجسم تؤدي الإصابة بعيار ناري إلى الوفاة، سواء بشكل مباشر أو بعد وقت قليل. وأكثر الأماكن المميتة في هذا الجسد: رصاصة في الدماغ، رصاصة في الرقبة، رصاصة في الفخذ، رصاصة في القلب، رصاصة في الصدر. أما بالنسبة للأماكن الغير المميتة كإصابة الشخص بطلق ناري في يده أو قدمه، فقد لا تكون مميتة، ولكن في بعض الظروف قد تحصل الوفاة، مثل عدم وجود أدوات علاجية أو مستشفيات قريبة منه. بقاء الرصاصة في الجسم. يحصل في بعض الأحيان أن يتلقى أحد الأشخاص رصاصة في جسده، ولكنه يبقى على قيد الحياة رغم أنه لم يخرج الرصاص منذ إصابته، وهذا الأمر حصل كثيرا في أماكن الحروب. ولكن في حال بقيت الرصاصة في بعض المناطق قد تؤدي إلى حصول مضاعفات تهدد حياة الإنسان، ولذلك نرى أن من يتلقى رصاصة في أحد أنحاء جسده يحاول بسرعة أن يخرجها، سواء عن طريق الإسعاف أو القيام بذلك بنفسه. إذا أعجبك هذا النوع من الفيديوهات، اضغط على زر الإعجاب لتشجيعنا على الاستمرار، وقم بالضغط على زر الاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلك جديدنا أولا بأول، ولا تنسى مشاركة الفيديو مع من تحب.